السلام عليكم اخوتي خواتاتي. وعرفتي اخوتي شفنا واحد الشميشه غادي نضربوا دوره انا وماما، ايوا طارت على الربيع طيره وحده حنجقلو. هي تلبقوا وكانت الله هذا انسان كنت داها هايلة. يلا زيدي المتبعين السعديه. بغينا نخلوا على البقول نزيدوا على قبض عليه. والله الا ما عندي ما يتسالك ماما، وحق الله العظيم انت يا خطيرة. شوف اخوتي فين حنايا، الا جاكم الريح كنعتذر منكم اخوتي قسما بالله الا غير سمحوا لي. خطيرة سعديه خطيرة، انا يا انا ما كملتش عليها. لازم نقلب. هانتوما اخوتي هاد المراة هادي راه خطيرة. انا نموت انا على ما قبطونا انا وياك في هاد الخلا. شوف اخوتي لا على خلا ماشي مزيان، وهنا كنجيو نشرو العيد والله الا من هنا. والله الا قلت لماما يلا نمشيو نضربوا شي دوره، وتبارك الله الدنيا شحال تخضرت رجعت غزاله ما شاء الله. اللهم صيبا نافعة يا ربي وعطيها لنا على قد النفع. هاد الشيء ما يقول الانسان. ماما ايوا وها حنايا معاك. ماما خوتي كتقولي لي دخلي التليفون كتخاف. مازال نطلق. شنو قلتي لي؟ كتقولي لي دخلي التليفون. هي خافت. ايوا خفتي. ايه هضري ما سمعنا مابقاش حد. انايا انا. سمعي ما سمعنا حد غير المتتبعين هادو. المتتبعين. شنو قلتي؟ يا ويلي دخلي التليفون. ايوا ما نعرف يسرقوه لنا. حنا في واحد الخلا. دابا ماما الا سرقوا لنا التليفون وباش نهضروا شوف معاهم؟ اخوتي فين دايرة ليا البزطه مخبعه. شوف هذاك البزطه الشهير اللي عندي قالت لي شوفوا السعديه هذه وجهك على الله. قالت لي يا بنتي لا طاح لي البزطام خليني نطيح حتى انا بلا ما تديني معاك للدار. ايوا صافي يا ماما. لا ماما هذاك غير خدام مسكين، غير زيدي شوف مسكينه هاد ماما هذه. ماما دابا راه المتتبعين راهم هما غيحميونا وردوا لينا البال. لا غير ردوا لنا. شوف على خيمة عاد مبنية راها. خوتي هاد الاتجاه هذا هو فين كيكون الحولي في سيدي دريس. هنا كنجدو حولي كتكون الدنيا خلاص عامرة وكتحمق. شوفوا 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 الدنيا تبارك الله كيفاش رجعت. السلك ها هو، شوفي تبارك الله السلك. السلك. يلا اختي عطي القلب. شوف اخوتي الخضريه تبارك الله ما شاء الله كي دايرة الدنيا ما شاء الله. عرفتي راه كتقيسيها كتطلع للسما. كيفاش كتطلع للسما؟ في قوس الحمير. عيني وردي وجهك الهيام. شوف ما فهمتش كتقيسها وكتطلع للسما. ما فهمتش انا. ايه كتطلع سبحان الله. راه طلعت دابا. ما فهمتش. شوف الحمير تيقولوا في كوس الحمير حاشاك. هذه كطرطق بلاتي وما طرطقتلكش السعديه. قلت الحمير هاك. لا انت قلعتيها بيدك. اختي شوفي انت خطيرة. كوني معانا. لا شوفي رجعتي يوتيوبرزه خطيرة خطيرة انت. خطيرة والله تا خطيرة. خصني عاد ويدا بحال هكا انا دايرة البقوله اليوم وما نمشي على ما درت البقوله. مالك السعديه غير كتغوتي غير بوحدك. حنا كنشرب شي واخا فيه هكذا كي دايرين لاباس عليكم واش اخباركم؟ قلت لهم من بعد ما جينا من الربيع. حنا جينا من الربيع. ايوا اختي ما جبتي بقوله. سمعيني شوفي ما جبتي، سمعي ما جبتي اختي بقوله، ما جبتي السلك. جبتنا شتا هزيتها ولينا رميناها. ايوا واش اللي قلتي دابا؟ ما بقاش عندك في البالكو. هي الحبيبة ديالي قال لك الكذاب. نسيو سولو. قال لك لو كتكذبي زعما كضحكي عليا ياك، زعما راه كاينه البقوله اخوتي هي كضحك معاكم. قلت لك رجل الدجاجة وشي حميضه وداكشي ما عجبتنيش والله الا زعلتها. والله الا حيداتها. وكي بقيتو اخوتي لاباس عليكم بخير. كان عندنا شي صابون جينا حيدناه دابا راه حنايا كنشروه، ماما راه كتنشر وانا راني كنصوره. المتبعين اش اخباركم؟ ايوا وقفي لاله وعطينا شي كلمة. والله روينا من عنده يا ربي، روينا من عنده يا ربي. امين يا ربي الحبيب عطينا شي روية بحال هذيك تاع اول البارح. امين. عرفتي راه الشتاء. وما عرفناش واش جات عمية ولا هنا في طنجه. يا ماما دعي مع وليداتك ودعي مع الناس. دايرين لاباس عليكم، والله يستركم، الله يحفظكم، الله يخرج عاقبتكم على خير. آمين. الله يشافينا من هذا المرض. امين. يشافينا ويعافينا يا وانتم كتشوفوا اخوتي راه حنايا في السطح الله يشافينا. والدنيا غزاله الصراحة الحمد لله. نقول لكم البارح فين كنا. البارح كنا ليه اخوتي، ها انتم لهيها كنا مصاب تبان لكم، كنا لهيها هايلة في ديك الاتجاه لهيه لهيها. ايوا اخوتي هانتوما كتشوفوا كنبغيوكم وكنحماقوا عليكم يا احسن عائلة حقيقية. حنا هنايا غير كنصوروا معاكم اللي كنعملوه كنصوروه معاكم. ماما واش كنتي سيقتي هنايا؟ هانتوما اخوتي هذا الشارع ديالنا ها هو اللي ما كيخواش ديما عامر، والله العظيم اخوتي ديما عامر تبارك الله. ايوا هذه هي الحياة. ايوا ماما ها هي كتنشر. ايوا الله يعطيك الصحة ودي السعديه وخلاص. لا اي والله لا حطينا. لهلا خطك. هانتوما اخوتي راكي كتنشري. ها والله العظيم، إيه والله العظيم كنشوفوا يا خوتي غير الشميشه وكنوضوا كنطير وكنوضوا كنطيروا والله الا. ما تصبري تبري وديري شوفي هادي. والله الا راه كاينين الحوايج. والله العظيم اخوتي الا بنادم كيحيد ماريو مع الصبر. عاد رغم ان نحنا ما كان زعما انا بالرغم ديالي ما كنلبسش الحوايج بزاف. هذا ماما ترخى بزاف هاد السل كاع ما كان هكا بالملايات اللي نشرتي فيهم وقيله هذا. شنو؟ شوفي هذا الترخى بزاف شوفي. نشرت كاع الملايات. ايوا هذا رخى ترخى. راه دار فيه الرياضة. ايه كاع ما كان عندي انا كاع مرة هكا طايح. ما كانش عندي طايح، نشرت فيه شي حاجة. انا قلت ديك الملايات اللي صبنا نشرتيهم هنايا فاش كانوا نشفوا، ما حنا ما نشرناهمش، انا كنت نشرتهم في هذا لتحت. ايوا والله ما نعرف اخوتي، عرفتي طايح مرة صبنا الملايات طايح الصراحة. قلت لكم اخوتي رغم اننا زعما والله انا ما كنلبسش بزاف ديال الحوايج في هذا الصيف، ولكني في هذه المرطه هذه وهكاك ما كنلبسش الحوايج، ولكن هكاك الانسان دابا الحوايج ديال هذا البرد غلاض كنحيدو ماريو. والله الا ماريو كل نهار الانسان كيبدل عليه وهذا كيزول ماريو. ايوا الحمد لله، والله الا الحمد لله عليها وصافي. اما سي رضوان السروال والجاكيطه والجاكيطه كيكون هنايا يقول لي حضيتيني غا انا. ماما تلا يكون رضوان يقول لي حضيتيني غا انا الجاكيطه والسروال والسروال. والله العظيم. اي والله يخلي صحيحه. ايوا ها انتم معنا خوتي.